خاطركم. هلا القرعاجات ملكة جمال الكسكسو بيدون منازع. انا اللي بلا بيا القصعه كتبان يتيمة. انا راه صيدلية وصالون تجميل مجموعين، ماشي غير خضرة كتبنن لكم الصوبه. سمعوا المعقول وحلوا ودنيكم. الا بغيتوا المناعة ديال الحديد، انا هي مولات البيتا كاروتين، وحتى الميكروبات والرواح معايا ما يدوروش بساحتكم. مازال بغيتوا الشوف ديال زرقاء اليمامه، انا اللي كنعمر لكم العين باللوتين باش تبقى تشوف مزيان واخا تكبر يا العيان. سعراتي قليه بزاف والالياف ديالي كتشبع الكرش وكتريح القلب، وحيت انا بنت دكاله والزين عندنا سلالة، راه فيا احماض alpha hydroxy والانزيمات الطبيعيه. غير ديروني ماسك ندير لكم تقشير طبيعي يحيد كاع الخلايا الميتة ويخلي وجهك يضوي كيف الشمعة بلا تجاعيد. اما فيتامينات C E كيحاربوا الشيخوخة ويرجعوا البشرة مجبده وشابه، وعندي ليك الزنك والبوتاسيوم اللي كيقويو البصيله من الجدر وكيخليو شعركم قوي وما يبقاش يطيح. وانتم اللي كتلوحوا زريعتي في الزبل، في خباركم كتبقاو فيا. واش كاين شي حد كيلوح الذهب؟ ديك الزريعه راه هي الدواء، وعامره زنك ومغنيزيوم، كتقاد النعاس وكتهدن الاعصاب ومزيانه للبروستات. وإلا بغيتو تعرفوا علاش زريعتي كنز، يطير دابا يشوف الحلقة ديال بنتي. عرفتكم غتوحشوني في هذا رمضان، مي عندنا ليلة 27 كنجوطيميكم كاملين. تهلاو.